السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا نجحنا النهارده مع عبد الرحمن عامل عمليه حاجز انفي. شاب عنده 14-15 سنه، لما يعيش ومناخيره مقفوله سنوات طويله وهو مناخيره مقفوله، حد يتخيل ان ممكن شاب يفضل مناخيرك مقفوله؟ كانت مقفوله بقالها كام سنه يا عبد الرحمن؟ 5 سنين كتير. 5 سنين؟ اه انت كلك عندك كام سنه عشان تفضل 5 سنين مناخيرك مقفوله؟ قد 15. 15. كانت شكوتك ايه؟ صداع، ومش بعرف اتنفس ولا ده. طب ايه رايك ما نشيل لك الدعامه ونشوف بقى اخبارك ايه بعد العمليه؟ ماشي. تعالى يا استاذ، بسم الله. نظف مناخيرك ونظفها كده وخد نفس وقول لي الدنيا عامله ايه. كده احسن الحمد لله. ها احسن. سمعني صوتك. احسن الحمد لله كويس. النفس خد نفس كده من اليمين وخد نفس من الشمال واملى صدرك. الحمد لله كويس. بتضحك؟ ما خدتوش قبل كده؟ لا. اول مره؟ والله اول مره ايه؟ اول مره اتنفس حلو كده، كنتش بتنفس خالص. 5 سنين؟ اه ازاي؟ كنت مش بتنفس وصداع دايما. ايه تاني؟ بس كده، ومش كنتش بعرف انام خالص بالليل؟ طب لما كنت بتقول لبابا وماما الكلام ده، عملت ايه عشان كنت بحط تحل المشكله دي؟ كنت بروح بكشف وبكتب وباخد ادويه ما تجيبش نتيجه، بعد كده بحط نقط بس كده. والنقطه اللي كانت بتفتح مناخيرك؟ ودلوقتي؟ لا دلوقتي من غير اي حاجه. طب انت في العشر ايام والدعامه في مناخيرك كنت بتتنفس؟ شويه احسن من ما كنتش بتنفس خالص. احسن من قبل العمليه؟ والدعامه في مناخيرك؟ كنت بتتنفس؟ شويه. ايه اللي اتحسن فيك في الفتره الاخرانيه بعد العمليه؟ النفس، وبعد العمليه بيومين كنت بعرف انام حلو. تنام؟ عشان قبل كده ما كنتش بتعرف تنام؟ لا. صداع اخباره ايه؟ بس شويه بسيط بس خالص. وقبل العمليه؟ لا كان جامد. جامد لدرجه ايه؟ ما كنتش مش بقدر اقعد، لازم اخد مسكنات كتير. مبسوط كده يعني؟ حسيت ان انت عملت حاجه كويسه؟ حاجه بقيت بعرف اتنفس الحمد لله. صوتك شكله عامل ازاي دلوقتي؟ كويس. قبل كده كان الصوت حد يعني كان بيعلق على الصوت عندك اخباره كذا لا بس النوم بس كان النوم. حاجه النوم اهم حاجه. النوم ما كنتش بعرف انام خالص. ونمت حتى وانت حاطط الدعامه؟ طيب لو رجع بيك قبل الاسبوعين كده ولا شهر، تعمل عمليه تاني ولا تقول لا ده انا تعبت ومش عايز اعملها اعملها. تعملها؟ ما تعبتش فيها؟ اول يومين بس حاجه بسيطه، والدنيا بعد كده ظبطت وخلاص وبقيت احسن. تقول ايه كده لاي حد شاب زيك وتعبان المفروض يجي يعملوا عمليه عشان يعرفوا يناموا بس كده. خدوا بالكم، كل واحد ليه شكوته. اللي عنده حاجز انفي وعنده مشاكل في الانف كبيره، في مشكله صداع، في مشكله مش عارف ينام، في مشكله بلغم، في مشكله صوتي، مش دنيتي مش مظبوطه، دوار. كل واحد ليه الهدف بتاع العمليه بتاعته، وده مهم جدا ان احنا نحلله ويخرج من عندنا بفضل ربنا محلول المشكله بتاعته. خلاص النفس رجع؟ الحمد لله. وعرفت تنام؟ عايز حاجه تاني؟ لا خلاص. شكرا. يعني البساطه في الكلام الحقيقه، وردود العيان بتبقى قاطعه وغير مرتبه، يعني يقول اللي هو عايز يقول. فضل من ربنا ان انت اتحسنت والله يا عم. الحمد لله. وانا مبسوط بيك جدا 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 جدا. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الحمد لله على سلامه بابا وماما بقى واسرتك كلها اللي كانوا يعني ايه طبعا عيانين معاك. صح كده؟ صح. طيب ده فضل من ربنا علينا وعلى مكاننا وعلى عيانينا وعلى كل فرد بيشتغل معانا الحقيقه في التيم ورك بتاعنا. وزي ما بنقول دايما هذا فضل من ربنا علينا والله، ومنا من ربنا وفضل كبير. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.